वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अय्युहन नास अल यौमा उक़र्रिरु अमामकुम बिल्लुग़तिल अरबिय्या उन्वानी व मौज़ूई खातमुन नबिय्यीन। हाज़ल उन्वानु साबितुन मिन सलासति तुरुकिन अव्वलुहा इन्ना हाज़ल उन्वान साबितुन मिन किताबिल्लाहि तआला व सानीहा इन्ना हाज़ल उन्वान साबितुन मिनल अहादीसित तय्यिबा व सालिसुहा इन्ना हाज़ल उन्वान साबितुन मिन इज्माइल उम्मती। الآن أفصل كل واحد منها كما قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. معنى هذه الآية إن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ليس أبا أحد من رجالكم البالغون ولكن هو رسول الله وخاتم النبيين لا نبي بعده. يا أيها السامعين، معنى خلاصة هذه الآية إن فيها نفيان، يعني نفي الأبوة ونفي النبوة. أفهم الله مسألة خاتم النبيين وثبوت خاتم النبيين من الأحاديث الطيبة. وجاء في هذه المسألة رواية قصيرة أذكر بعضا منها. الأول قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعدي. والثاني قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا أيها الناس إنه لا نبي بعدي ولا أمة بعدكم. والثالث قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. والرابع قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا أبا ذر أول الأنبياء آدم وآخرهم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وثبوت خاتم النبيين من إجماع الأمة. يا أيها السامعين، فعل أبو بكر رضي الله عنه جهادا في عهد خلافته معهم من ادعى النبوة الكاذبة حتى ختم كلهم. والصحابة في هذه المسألة مع أبي بكر الصديق رضي الله عنهم وجاهدوا مع الأنبياء الكاذبة. ولقد كان وسمي هذه الحرب بحرب اليمامة. ولقد كان حربا عظيما فشهد 1200 صحابة. هذا إجماع الصحابة والأمة. واتفق العلماء والمسلمون على من ادعى النبوة الكاذبة بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم فهو كذاب ودجال وضال ومضل.
نحن ندعو الله اللهم ثبت أقدامنا على الإسلام، اللهم ثبت أقدامنا على أهل السنة والجماعة، اللهم ثبت أقدامنا على ختم النبوة بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.